بالنسبة لي انا، malgré les matchs à l'extérieur، donc le pourcentage نتاع ال possession de la balle، c'était un peu haut، 60%، اكثر من 60%، donc حاجة باهيه. مع ذلك خلقنا برشا فرص كنا نجموا نسجلوها. ضربنا زوز كرة على ال barre، gardien نحى زوز ثلاثة، donc هذوما كلهم حاجات باهية، لأنه الخدمة اللي نعملوا فيها، نخدموا فيها الكل، قاعدة تصير. لكن كما قلت، معناتها الفرص وال possession de la balle معناتها quelque chose positif، لكن لازم نماركيو اهداف. ان شاء الله قاعدين نخدموا على الحكاية هذه، معناتها قاعدين نحسنوا فيها شوي شوي. الحاجة الباهيه اللي عندنا ماتش في نهارين، نكملوا وان شاء الله ان تصير ردة فعل خاصة من اللاعبيه ونعملوا revanche نتاعنا par rapport الماتش هذا. مازلنا متصدرين الترتيب في ال poule نتاعنا، donc بالرغم اللي عندنا ماتش ناقص نتاع حمام سوسه، هذه يعني فرصة باش نزيد ناكدوا فيها اللي عندنا les chances نتاعنا، وان شاء الله نكملوا كما يلزم.